وخبيت. يا ريت يا ريت ما عرفت ما ريت، لو كان قدرت بالشمس طغيت. وعلاش ليام قسات عليا والماضي واقف بين عينيا، السر اللي ظنيته مدفون كشفوا عينيا. كيف غدرتنا ليام، كيف ردتنا يا زمان، كيف غدرتنا ليام، كيف لعبت بينا وغرقتنا في لوهام. كيف غدرتنا ليام، كيف ردتنا يا زمان، كيف غدرتنا ليام، كيف لعبت بينا وغرقتنا في لوهام. وشحال استنيت نور القمرة ما ريت، وعلى العشرة أنا بكيت وبكيت، أنا حنيت وعلى روحي أنا قسيت. يا ريت يا ريت ما سمعت ما ريت. وعلاش ليام قسات عليا والماضي واقف من عينيا، سري ظنيته مدفون كشفوا عينيا. كيف ردتنا يا زمان، كيف غدرتنا ليام، كيف لعبت بينا وغرقتنا في لوهام. ليام. تفضل. يحيى وجدت la voiture، تحتاج حاجة واحدة اخرى؟ راكي تباني تعبانة، راهي تريحي شوية. ياك تعرفني سي مصطفى، لو كان ما نرجعش كل حاجة في بلاصتها ما نتهناش. وفلا علاش ما جاش تعاون؟ دوك ما تطولش وتجي. راديا. نعم. شاري يكفيك، ما خصك والو. الحمد لله سي مصطفى، حاجة ما تخصنا، ويكثر خيرك ربي يخليك ان شاء الله. صح. الخير عادل. صباح الخير مروان. عندي la convocation السي سلامي. Très bien، وانا درك يجي بوليسي تاع لي شريكو اليوم نشوفو. Bon courage. الله يعاونك. أي. صباح الخير مريم. صباح الخير حضرات. عادل عيطي لي عادل، خلاص عندك 6 شهور معنا درك. قالوا لي بلي سيد علي راهو جاي. على بالي، وما تقدريش تعرفي شحال وانا نتسنى في هذا النهار. راني درت les recherches اللي قلت لي عليه، على بالي les informations اللي لقيت راح يعاونوك بزاف. Très bien، راني تاكل عليك بزاف. D'accord. D'accord عادل. Oui، واش كاين؟ يهدني روحك بالعقل، خليني نفهم واش صرا. كيفاش؟ خلاص d'accord. هيا coupez دوك نشوف. قلت لك coupez. Monsieur سلامي، la police راهم يحوسوا عليك. واش يسحقوا عندي la police؟ ما على باليش، قول لهم يدخلوا. قول لهم يجوا. تفضلوا. سي سلامي، الشرطة معنا، عندك استدعاء تجي عندنا في les 24 heures. وعلاش نستناو 24 heures؟ روحوا درك. تفضلوا. واش كاين مصطفى؟ غير الخير. ما كان والو. اسمح لي ياك دخلت بلا ما ندقدق. ما كاش مشكل. Oui عقبه. كنت نحوس عليك. هاني هنا. مسيو سلامي شفتو راح مع la police، ياك غير الخير؟ Non، ما كاش مشكل، ما تقلقش روحك. Parce que كاين la réunion، الناس يتسنى، ما نقدروش نديرو بلا به. Annulez ها. مسيو خليل، عندهم عامين هما يستناو هاد الناس. قلت لي ما نقدروش نديرو la réunion بلا مسيو سلامي، ما annulez وها. واش كاين؟ غير الخير. عندي بزاف وانا حاب نقصر معاك، واش عندك دير دوكا؟ Si j'annule la réunion ما عندي حتى حاجه. اما لا annulez ها ونروحو نقصرو غير انا وياك. OK. بصح برا ماشي هنا. ها؟ OK. كنا قادرين نحكوا في ال bureau، non؟ الهضره اللي عندي معاك ماشي هضره تاع بيرو. اذا ما نحكوش في الخدمه فواش حبيت انا نحكوا معنا؟ عباك باش تفكرني انا في صغري كي بديت مع مصطفى كنت son bras droit، بصح كان دايما يضحي بيا، يمسح فيا الموس كما يقولوا. بصح انا وياك عمري ما نسمح فيك. من الاخر سي خليل، واش تحتاج مني؟ كاع l'intelligence تاعك زعما مازال ما devinit ش. Non. حوس على les contrats. مصطفى signalé les contrats كي جبد روحو من الشركه l'agence de voyage تاع سيد علي. Donc ماشي مصطفى عطالك les actions تاعو، c'est ça؟ نهار كامل انت في البيرو تاع مصطفى. وهاد les contrats عمرهم ما شفتهم. على باليش يا خويا، بالبركه، واش نقول لك؟ مبروك عليا واش؟ مشاكل المصيبة اللي فيها. تسمى كاين منها واش راهم يقولوا، سيدي علي impliqué في trafic d'organes. ماشي ال sujet تاعنا. حياتي كاع نخدم مع مصطفى، بصح عمري ما ثقت فيه وعمري ما حنثق فيه. نعرف حاجة واحده، كي يحصل يضحي بيا انا الاول. شوف عقبه، نخدموا حياتنا كامل مع مصطفى، نقعدوا دائما خدامين، ما يعرف لا صحبه لا رجله لا دين لا مله. بصح كون نديرو اليد في اليد انا وياك نربحك بزاف دراهم. سي خليل، انا ما نقدرش نعاونك، بصح اذا حبيتني ننصحك، ننصحك تجبد روحك ولا تهرب قبل ما يجبدوا اسمك. تسمى كون كنت قادر نهرب نعرضك تفطر معايا. كون كنت قادر نهرب نستناك انت تنصحني. اني غرق حتى لهنا وحاصر حتى لهنا تقول لي اهرب. شوف عقبه، لا قادر تعاوني مرحبا بك، لا خايف يقول لي نترك. عايدة. Ça va؟ Ça va؟ دوك طاح نعيط لك ma chérie. اه وين؟ لا لا، غير الخير. واش راكي؟ ça va؟ اني رحت هذاك ال magasin ما عجبني حتى حاجه. سمعتي ب l'affaire تاع مليكة؟ ايه شتي، ولا غير جيتي choquée. T'as vu. Bon، هذا وين خرجت من la garde، نروح للدار نريح شوية ونجيك مع عثمان. معليش نستنى. J'espère خليل يكون هنا، ما ديريليش كيما المرة اللي فاتت يقعد بيناتنا ما يلقاش واش يهضر. Bien sûr يكون. OK، راني نستناك، ما تطولوش. ها هيا، salut ma chérie. D'accord، salut. صح، واش نقدر نعاونك؟ Les contrats لازم نصيبوهم من السما من الارض. ونحي لي هذه السي خليله. Allô، oui. خليلو. Oui صباح، نسمع فيك، واش كاين؟ واش كاين؟ وعلاش موالف تكون حاجة باش نعيط لك؟ شوفي صباح، اني غارق في مشاكل تاعي، ما كان تزيدي ليا. Bon، ما عيطلكش باش نزيد عليك، حبيت برك نفكرك باللي عايدة وراجلها اليوم راهم جايين. درتي مليح كي فكرتيني، ما تستناونيش، ما نقدرش نجي. كيفاش؟ Je m'en fous، لازم تكون اليوم. راكي عايشه معايا؟ انا من الصباح نحكي لك بلي راني في المشاكل تاعي، تهضري على الضياف ولا العرضات. ما نجيش، mais c'est pas possible هاد الانسان، انا نحكي لها على المشاكل تاعي، تهضري على العرضات الضياف. بصح ماشي من قبيل قلت لها نسلك في restaurant، non؟ هذاك خليل واحد اخر، على خاطر كاين زوج خليل، وخليل راح نقدمه لك اليوم ما يعرفش يلعب. عقبه، présenter لك مروه. نشوف. Bon، سمحوا لي انا نخليكم، bon appétit. ميرسي. هلا في روحك عقبه. 3 ايام ما نشوفكش خليل. يا مروه، هذا كنت مع عقبه، عندنا مشاكل كبار. تاعش هاد المشاكل؟ ما نحبش نقلقك بها وحنا. Voilà، وقت صح toujours ما ريبونديش. Bye bye ماما، bye bye بابا. حبش يهدر. بهادو راح يهدر بالسيف. كاتب كلش على وليدو. مازال ما راكش حاب تهدر؟ نضل نعاونهم. قلت كل شيء ما عندي ما نزيد. سيد علي. اخي معليش كي نعيط لك سيد علي، حبيت نسقسيك حاجة. واحد كيما انت الله يبارك كان قادر يدير تجارة كبيرة، كان قادر يخدم وحده. انا الحاجة اللي راني حاب نفهمها ما دخلتليش راسي، علاش spécialement خيرت تخدم مع مصطفى سلمي؟ على بالك تحيروا والله العظيم. انا ما فهمتش، حبيتو تدخلوا في عقلي ولا واش؟ نخدم مع من نحب، نشارك مع من نحب، كاش واحد يسالني؟ ما كاش اللي يسالك، تقدر تخدم واش حبيت في اطار القانون bien sûr. صح. فكرني وقتاش فتحت الشركة؟ ياك قلت لك 2010 ولا 2011، مانيش شاف مليح. صح. الوقت اللي فتحت فيه الشركات كان عندك دين قديم، بين ليلة ونهار هاد الدين كامل خلص. شكون اللي عاونك وخلص عليك هاد الدين؟ الناس حابة دير الخير بزاف. الناس الخير يسلكوا لك دين ب 17 مليار، ماشي بزاف. الناس حابة دير الخير. سيد علي، الشيء اللي راك تخمم فيه واللي راهو يدور في راسك ماشي في مصلحتك. انا راني حاب نعاونك. انت تعاوني، انت اصلا ما راكش قابل كلمة الناس دير الخير. حبيت تعاوني، فاش حبيت تعاوني؟ على خاطر على بالي بلي فكرة الشركة السياحية ماشي تاعك، و les agences ماشي تاعك، انت اسم فوق ورق برك يقضيو بيك صلاحهم. بصح راك محيرني كيفاش راك تخبي عليهم. ما راكش خايف؟ ما راكش حاسب الضيقه اللي حطيت روحك فيها؟ الشركة السياحية ما عندها حتى علاقة بالشيء اللي راك تتكلم عليه. يا حبيبي على l'organe تاعو ولا يتبرع ب l'organe تاعو، ها يشري بيه ويروح يفريها ويجي ويدخل وواحد ما يفيق به. معليش. وهكذا بالساهل تلقى، ساهل تلقى شكون اللي يشري عليك. هذه ماشي شركة سياحية برك، هذه مافيا كبيرة ومنظمة، وربي عالم شحال من واحد نتوما. ولا كاين طرق واحدة اخرى لل trafic d'organes راكم تستعملوا فيها. واش من trafic d'organes راك تتكلم عليه؟ واش من trafic d'organes؟ عندي 10 سنين وانا نهمبر، 10 سنين وانا نحرت، تقدر تقولي دراهمي وراهم؟ وليدك par exemple. اسمعني مليح انا ما نسمحلكش تتكلم على وليدي ولا على فاميلتي في هادشي. انا بركات، فهمتني كيفاش؟ غير ما ننساش نتكلم معاك، استنى l'avocat تاعي يجي. Bye bye ماما، bye bye بابا. أنا جيتكم مش حابين تعرفوا. كل شيء من النهار اللي بديت تخدم مع سيد علي حتى اليوم. النهار اللي بدا يخدم معايا، وهذا واش يهمكم؟ نعم يهمني بزاف، على خاطر انت شريك ولا لا؟ Non، انا partenaire معاه ماشي شريك. حضرت لازم تتاكد من les informations قبل ما تعيط للشاهد. المشتبه به ماشي الشاهد. سي مصطفى، تربطك علاقة صداقة قديمة مع سيد علي قاسمي، كنت تخدم معاه وتتعامل معاه بزاف، يعني نقدر نقول جماعة واحدة. اسمعني مليح حضارات، خدمتي نظيفة وال commerce تاعي نظيف و les partenaires تاعي عمرهم ما كان عندهم مشكل قانوني. كاين واحد داخل في réseau criminel ماشي معناتها لازم نخدم معاه. ونزيد لك حاجة واحدة أخرى، أنا مانيش responsable على les partenaires برا على الشركة نتاعي، شركة سالمي. درك إلا عندك تهمة تفضل، ولا ما عندكش اسمح لي عندي خدمة كبيرة تسنى فيها. معليش ما رانيش راح نطول عليك، بصح راني sûr بلي نعاودو نتلاقاو. حاضر، تحت امرك حضرتك الوقت اللي يناسبك. En tous les cas سيدي علي راهو قام بالواجب. انت هو سبب خويا في سرارك مات، انتوما اللي ديتوه وتمسخرتوا به، انتوما اللي قتلتوه. شكون؟ تمسخرتوا به وديتوه رجعتوه لبسنتوه كيما ريتوه وتنحيوكم تعرفكم من الدنيا كلاب. مدام سيدي انتوما اللي قتلتوه. سي سلامي، تقدر تقولنا علاش راك متواجد هنا في مركز الشرطة؟ Une simple procédure. Monsieur Slami, Monsieur Slami, s'il vous plaît, Monsieur Slami, Monsieur Slami, Monsieur Slami, Monsieur Slami, Monsieur, s'il vous plaît, Monsieur Slami. Monsieur Slami، ما عرفنا على اساس متهم ولا شاهد. انا شخص نحب الوجه، j'adore la confrontation، ومشاكلي عمري ما نهرب منها. Monsieur Slami، Monsieur Slami، Monsieur Slami، Monsieur Slami، Monsieur Slami، Monsieur Slami، تكون مشاكل مواجهة تما راك مستعرف بلاك نتورط في القضية. Monsieur Slami، صور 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 صور. Monsieur Slami، Slami. بس على بالك خالية، عماك بلي توسوست اسيكوم تريبونديش عليا تليفون. ما توسوسيش مني يا مروه، دخلت في مشاكل جديدة يا ريت ما كنت دخلتش فيهم. صبري عليا هاد الايام برك. ولا لا صباح عندك الوقت ليها، بصح انا لا. مروه ما كنتيش غير معاك نطفي التليفون؟ عشان نحبك تغيري عليا. Bien sûr نغير عليك، تا راجلي. بصح عندي واحد المشكل كبير ينسيني في كاع المشاكل اللي عندي. تحبي تعرفي شنو؟ انتيا مشكل تاع حياتي ان شاء الله عمره ما نصيب له حل. صح خليل s'il te plaît لا. ماني نقول لك اني غارق في المشاكل صافي. هيا s'il te plaît s'il te غدوه ولا plaît. بعد غدوه sûr من عندك. Promis. Promis. OK صح. مروه ما تزعفيش عليا. معليش. كثروا عليك الكادوات. خلي لي راجلي العزيز. هاي ما تنساش. Promis. على في روحك. Bye. مروه ما خصوش دراهم ياك. وانا شفتك على جال دراهم خليل. Oh les fleurs comme d'habitude جبتهم ليا ولا الناس اللي كانوا يستناو فيك؟ تقولي ليش راحوا؟ Non راهم بايتين معنا الفوق. شوفي صباح جوز دنيا كحلة d'accord؟ La police ضبط الشركة، سيدي علي حصل روحو زاد حصلنا معاه، ما تزيدينيش يرحم بابك. ايه ومن بعد؟ من بعد قعدت مع مصطفى باش نسيو نفريوها وان شاء الله فيها خير. والتليفون تاعك وعلاش كان طافي؟ ماهوش طافي راهم déchargé. ما قدرتش تشارجيه في البيرو. شكون قال لك كنت في البيرو صباح؟ شوفي صباح ماشي parce que ما جبناش دراري تحسبيني على الصغير ولا الكبيرة وتهضري معايا كيما طفل صغير. راك غلط خليل، انا عمري ما حاسبتك على الصغيرة والكبيرة. انت اللي عايش معايا بالكذب والخدع. مصطفى اللي راك تهضر عليه عنده ساعتين ملي دار accident. مصطفى دار accident؟ ما عييتش غير تكذب، ما عييتش. خليني من الكذب. مصطفى دار accident ايه ولا لا؟ لا يا اخي كنت معاه. صباح بخير. كاش على بالي بلي le premier rendez-vous تاعنا راح يكون هنا. كنت حاسب بلي le rendez-vous تاعنا هو اللي راح يجيبك هنا. تستاهل كامل واش صرالك. بصح ندعيلك من قلبي باش ما تموتش، باش تبقى حي، خاطر موتك راح تكون على يديا. راح نخليك تموت. انا ندي كامل les informations ونعرف واش صرا بينك وبين الناس اللي عزاز عليا. دير un effort، لازم تبقى حي. غنورغانيزي لك une belle fin. دكتور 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 يوسف. صباح الخير مدام شفيق. صباح الخير. كيفاش راهو خويا؟ هكذا على برا ما عندوش des lésions graves، بصح مازال ما فطنش. مازال ما فطنش؟ Malheureusement راهو في الكوما. ما تقلقيش، غادي نخرجوا les bilans تاعو، مازال غير le scanner ونفهموا واش عنده ان شاء الله. بصح ما فهمتش، راك تقول ماشي حاجة grave، كيفاش دخل في ال coma؟ Apparemment صرالو un choc، بالك كاش ما قالوا في ال commissariat. انت تاني سمعت؟ Bien sûr madame، الناس كامل سمعت بهادشي. بصح خويا عمرو لا دخل في المشاكل ولا ترافيكات، حياته كامل هو يدير في الخير. بصح الناس اللي دايرين بيه. وما زبدو وكيلهم ربي. على بالي لو كنت تروحي تريحي شوية ماشي خير، كاش ما كاينه نجي نقولها لك. ما نقدرش نروح ونخلي خويا في هاد الحالة. مدام ربي ما فيه غير الخير، روحي تريحي، قلت لك انا كاش ما كاين نجي نقول لك. روحي مدام. وغايدك الحال عليه. السيد هذا عنده اسم. السيد هذا ما يستاهلش كاع الناس يحزنوا عليه. راهو بين الحياة والموت، انت تهضر هكذا. كاع نموت هما غير هو. ما فهمتش واش دار لك هاد السيد؟ وانت واش دار لك ما؟ انا وباباك عمرنا ولا حقدنا على واحد، انت برك ما نعرف من خرجت. السيد راه معيشنا بخيره. لا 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 لا، ما كاش اللي معيشنا في خيره، رانا عايشين بخير ربي ومن عرقنا، ياك؟ يحيى الدنيا راهي جاية اليوم، وما راني حابة نسمع حتى كلمة زيادة، يا تقول كلمة مليحة يا تسكت. راني ساكت بكري وانا ساكت، ماشي غير من اليوم. بليس رانا خدامين عند صحاب دراهم الحرام. واش راك تقول؟ انا اللي راني نقول، كاع الناس راهي تقول. الناس تقول بصح انت ما عندكش الحق. مالا روحي سكتيهم بالواحد ياك، وروحي هضري لهم واحد واحد وقول لهم مصطفى ماشي قتال. يحيى وراح تغسل طونوبيل. شنو طونوبيل؟ في زوج. صح. على سلامتك مدام دنيا. Oui مالو وين راك؟ راني مشغول. بصح ما عندكش قلبك في التليفون وتسقسي على خالك. قولي d'après ton expérience واش يقدر يكون المرض ديالو؟ مانيش حاب نزرب، je veux pas faire de faux diagnostics. على سلامتك بنتي. الله يسلمك، مرحبا بك في دارك. واش راه سي مصطفى؟ راهو لاباس به، سقسي عليك الخير. toute façon كاين بزاف حوايج تبدلوا في الشركة. دنيا وكش تستنى فيك هنا؟ اللي راه يخلص ماشي هو اللي دار. كي حابة تفهميني باللي خوك احمد هو اللي قتل. اباك راح تهبلني نتايا. بصح روحي وحدك.